يلا شباب، فيديو سريع ومختصر بخصوص موعد صدور الرويال باس للسيزن 11، وايضا اضافة غريبة راح نتكلم عليها بنهاية المقطع بخصوص تحديث 0.16.5 لعبة ببجي موبايل. بس قبل كل شيء حتى نستمر بالسلسلة وصلونا هذا المقطع اكثر من 20,000 لايك، والله اللايك ببلاش. اوكي شباب، بس ركزوا وياي يرحم والديكم. اول شغلة حاليا هسه جاي يسوي بث مباشر على الفيسبوك، يعني هسه مجرد ما تدخل بالرابط اللي موجود بالوصف مال الفيديو او بالتعليق المثبت راح تلقاني جاي بث يا اما جي تي اي او ببجي موبايل. اكثر شخص راح يتفاعل بالبث واكثر شخص راح يشارك البث على الفيسبوك راح يحصل شدات، مو بنهاية المقطع او نهاية البث، لا بنص البث. اوكي، فاذا تحبون تنورونا الرابط راح يكون بالوصف. اول شغله راح نتكلم بيها بخصوص موعد صدور الرويال باس للسيزن 11. المهم يا شباب خلينا ندخل مباشره بصلب الموضوع. طبعا اذا رحنا على الرويال باس بعد ذلك على مهمات التحدي، حاليا احنا تقريبا طبعا بالاسبوع السابع. اوكي، بعد اسبوع سابع وعندنا اسبوع ثامن، يعني بعد 3 اسابيع راح ينزل الرويال باس للسيزن 11 بالتمام والكمال، يعني على موعد السنة الجديدة. فكتبوا لنا آراءكم ومقترحاتكم بخصوص الرويال باس للسيزن 11 ومنو راح يشحن ومنو ما راح يشحن. هذه الشغلة. الشغلة الثانية يا صديقي إضافة غريبة راح أخليكم مقطع فيديو الصراحة اليوم شفته وحبيت أشاركه وياكم. احتمال مو أكيد سوف يتم إضافة طائرة. طبعا هذه الطائرة تحتوي على راكبين، السائق وشخص يركب بها، يعني تقدر تستخدمها بالدوب، تقدر ترمي هاي الطيارة من خلالها. المهم يا شباب طبعا شاهدوا المقطع وكتبوا لي آراءكم ومقترحاتكم بخصوص هيك إضافة. ملاحظة طبعا مهمة، الشركة طبعا سبق صرحت، جيت أقول سرحت ايش فوس، هيك إضافات ما يضيفونها بالكلاسيك، يعني ما يضيفونها بالكلاسيك، لا يضيفونها يا اما بالاركيد او بطور الايفلنج راوند. فيبي يا شباب ما اريد اطول عليكم المقطع، كتبوا لنا اراءكم ومقترحاتكم بخصوص التحديث القادم وشنو رايكم بيه وشنو رايكم باللعبه وبعد الباندات اللي حصلوا هواي عالم بسبب الهاك. لا تنسون رابط البث المباشر حاليا بالوصف واسفل مقطع الفيديو. لايك وشير ونشوفكم على خير. في امان الله.